حبايبي، اهلا بكم في قناة حقيقة الواقع الافتراضي نيو فيديو. حبايبي، احنا النهاردة هنتكلم عن وصفة قديمة ومجربة من قديم الازل، ونتيجتها مضمونة 100%. والوصفة ديت اول مرة تنزل على اليوتيوب. الوصفة هي عبارة عن ايه؟ عبارة عن فجل. تجيب الفجل وتاخد ورق الفجل وتغسليه كويس، وبعد كده تحطيه في مية وتسيب الفجل، ورق الفجل لما يغلي في المية كويس. وبعد كده هنستعمل ورق الفجل ده بطريقتين. الطريقة الأولى هو أكل ورق الفجل يحد من السعال. وبرضه شرب مية الفجل يا جماعة بعد ما اتغلى شكل مية الفجل. وبرضه شرب مية الفجل مرتين أو 3 في اليوم تأديكم إلى الشفاء التام إن شاء الله. والوصفة دي مجربة ونتيجتها مضمونة. الفجل يا جماعة هو غني بالبروتينات والمعادن والألياف الطبيعية. عشان كده أكل الفجل برضه يساعد في علاج منع تساقط الشعر، وأكل الفجل برضه يساعد في نضارة البشرة ومنع ظهور حب الشباب بالبشرة. وأكل الفجل المسلوق زي ما أنا قلت لكم يقل من حدة السعال. وشرب مية الفجل مرتين أو 3 في اليوم يؤدي للشفاء التام. وياريت تجربوا الوصفة ديت، وصفة حلوة خالص. وجربوها تنال إعجابكم إن شاء الله. وسلام، ونتقابل في فيديو تاني جديد. باي.